علو الهمة هو الذي يدفع الإنسان إلى المعالي، ويصعب تعريف مثل هذا الأمر، لكن من ترفع عن الأمور التي لا ينبغي أن يأتيها أحد ولو كانت بعضها من قبيل المباحات، هذا ممن علت همته. ولا ينال الإنسان علو الهمة إلا إذا رزق العفة عن المحارم والعفة عن المآثم، وكان يحب شرف نفسه وعلوها، وهذا من تعريف الشيء بنفسه بذاته. والمقصود أن بعض الناس لا يرضى بالدنو، لكن حتى وإن كان لا يرضى من الدنو والكلام يتمم بعضه بعضا يكون مصحوبا بالعقل. قال أبو الطيب: إذا غمرت في شرف المروم فلا تقنع بما دون النجوم، فطعم الموت في أمر حقير كطعم الموت في أمر عظيم. لكن لا يأتي الإنسان وهو يربي الناس ويطالبهم جميعا أن يكونوا ولاة وأن يكونوا أمراء وأن يكونوا قادة أو أن يكونوا سلاطين ويقول هكذا قال أبو الطيب، هذا محال. فيعرف قدرات الناس قبل أن يطالبهم، لكن لا نقصد بعلو الهمة علو المنصب، لكن شرف النفس، شرف النفس أيا كان حالك، أيا كان حالك يكون الإنسان عظيما في نفسه، شريفا في ذاته، لا يقبل لها مواطن العار ولا مواطن الأذى. ولهذا أظن الأحنف بن قيس قال: والله لو أن الناس عابوا الماء لما شربته. يعني لا أتي شيء يستنكره الناس حتى لا أقدح به. لو أن الناس أجمعوا أمرهم على أنهم يعيبون الماء وهو أعظم المباحات لما شربته حتى لا أذم من الناس. فلا يمكن الوصول إلى هذا إلا بمثل ذلك. من النبل بعد الإنسان عن الظلم، وقلت إن الكلام يتمم بعضه بعضا، قطعا لا بد أن يكون فيه شيء من التداخل. أهل الفكر يقولون، أبو الطيب يقول: فإن تجد ذا عفة فالظلم من شيم النفوس، فإن تجد ذا عفة فلعلة لا يظلم. العلة هنا تنقسم إلى 4 أقسام، ولا يوجد أحد في الأرض كلها لا يظلم إلا بسبب واحد من هذه ال4 أو بسببها كلها أو بسبب بعض منها، لكن لا بد أن يكون واحد من هذه ال4. إما أن يمنعه عقل يزجره، لديه عقل يمنعه أن يظلم، أو دين يردعه، أو سلطان يخافه، أو عجز لا يستطيع معه الظلم. إما لديه عقل، تجد من الناس لا يظلم وهو ليس صاحب ديانة لكنه عاقل، يعلم أن الظلم هذا سيدخله في أمور هو في غنى عنها. تجد إنسان لا يظلم لورعه لديانته، خوفه من الله والله هو قادر. وتجد إنسان ليس لديه عقل ولا عنده دين ولا يظلم لكن يخاف السلطان. وتجد رجلا لا يخاف السلطان وليس عنده دين وليس لديه عقل لكن لديه عجز بدني في الظلم الذي يريد أن يظلمه ولا يقدر، فهو أصلا حتى لو أراد لا يستطيع. ولا تخرج علة من هذه العلل ال4 التي أجملها أبو الطيب: والظلم من شيم النفوس، فإن تجد ذا عفة فلعلة لا يظلم. يؤجر الإنسان على الثانية إذا كان لديه دين يردعه. أما الثلاثة الأخر فغالب الظن أنه لا يؤجر عليها، لكنها تبقى من عصمة الله تبارك وتعالى له، ولا يفسد أحوال العباد ويحول بينه وبين السؤدد وغيره إلا ظلم بعضهم لبعض. الله يقول: فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا. وقد قال أهل العلم من المفسرين: إن الظلم يجعل الديار بلاقع. وكل بيوتنا تغص بالسائقين والخدم، والمعلم يغص فصله بالطلاب، والموظف المسؤول المدير يغص إدارته بالموظفين. فلا يمكن والله أن يسود أحد ذو ظلم سؤددا شرعيا. الله عز وجل يقول في خبر الخليل إبراهيم قال: إني جاعلك للناس إماما، قال: ومن ذريتي، قال: لا ينال عهد الظالمين. صحيح أن فسرت الظالمين بأنهم مشركون، لكن كذلك لا يمكن، قال العلماء، أن يسود في دين الله من كان ظالما.
والحضارة المدنية المعاصرة في الغرب الحق أن الظلم فيها ارتفع شيئا كثيرا لوجود ما يعرف عندهم بمؤسسات المجتمع المدني، فهم لا يخشون الله بقدر ما يخشون الأنظمة التي تحكمهم، فقلما أن يكون لديهم مظالم كما تكون عند غيرهم. الله عز وجل يقول، واعذروني في الاستطرادات، قال: وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. وإن اختلفت كلمة المفسرين في الآية، لكن تفسير الحق لها الله يقول: وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. والمعنى كلمة ظلم هنا معناها شرك، فيصبح معنى الآية: وما كان ربك ليهلك القرى بسبب الشرك وحده وأهلها مصلحون. والمعنى: إن لم يكن في الأمة ظلم بعضهم لبعض حتى لو كانوا مشركين لا يأخذهم الله أخذ استئصال، لكن إن جمعوا مع الشرك ظلم بعضهم لبعض أخذوا أخذ استئصال. واضح؟ وأنت ترى الآن في الغرب أنهم مشركون بالله، إما يهود وإما نصارى، وكلاهما يصح وصف الإشراك عليه، وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ومع ذلك مبقيهم الله لرفع الظلم بعضهم إلى بعض. ولو تأملت القرآن الله يقول عن كل أمة أهلك استئصالا إلا ذكر ذنبا قامت به، فذكر عن أهل لوط ما قاموا به، وعن قوم لوط ما قاموا به، وذكر عن قوم شعيب ما قاموا به، وما لم يذكره الله عينا وظهر من ثنايا الآيات أن كان فيهم شيء من التظالم. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون، وهذا ظاهر في سنن الله الكونية الواقعة في الناس. والمقصود أن من أعظم طرائق نبل الرجال أن يترفع الإنسان عن ظلم العباد. إن كثيرا ممن يقدح فيه من الناس في عصرنا خاصة هو بريء مما قدح فيه، لكن الناس ينظرون من حال واحدة. ولو تأمل الإنسان كثيرا من أحواله هو، وكيف نجاه الله عز وجل من أن تلحقه تهمة، لعلم أن الفرق بينه وبين من هلك أنه قد لحقته التهمة. وهذا باب يحسن أن يفقهه الإنسان جيدا. كلما مر عليك حال كنت من غير لا تشعر موضع تهمة ثم الله نجاك، ثق تماما أن غيرك كان في مثل حالك، لم يكن متلبسا بالتهمة كما أنت بريء، لكنه وقع تحت سطوة الناس في حين نجاك الله عز وجل منها. وإذا أراد الله أن يهيئ أحدا لأن يقول هذا القول جعله في مواطن ينجيه منها حتى يجد العذر لغيره، لكن هذا تحتاج إلى نفوس متجردة لله، لا يمكن أن تلقي بالتهم جزافا. وبعض الناس عياذا بالله يحمل في قلبه الضغينة والحقد والرغبة في الانتقام أكثر مما يحمل في قلبه من الخير وإرادة الإصلاح، فيفرح بخطأ غيره. وأعظم دلائل أن الإنسان لا يبتغي بعمله وجه الله أنه يفرح إذا أخطأ أخوه حتى يقول له ما عنده من النصح، وإنما يقول الإنسان النصح مكرها مع حزنه على أن أخاه وقع في ذلك الخطأ. وهذه منزلة ومقام عظيم في تربية النفوس والقرب من رحمة رب العالمين جل جلاله، والحرص على أن لا يقع العبد في أعراض الناس من أعظم طرائق التي يجعل الله عز وجل بها المرأة نبيلا سيدا مطاعا محبوبا عند الخلق إذا صلحت سريرته. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. وهنا أتحرج، لا أستطيع أن أذكر أمثلة، لكنني أقول هذا أعظم باب فيما نحن فيه، وهو أن الإنسان يكون يحمل العذر للناس من حيث لا يشعرون. وقد قلت ولا أدري والله أين، لكن لا أذكر الآن، هذه قراءة قديمة، إن كان الشوكاني أو صديق حسن خان رحمة الله تعالى عليهما ذكر في كتاب ظنه في تاج الكرامة، لكن كما قلت هذه قراءة سابقة. لكن المقصود أن ما ذكروه من مثل، ذكروا أن حاكما من الحكام فيه جبروت وتسلط على العباد، وكان هناك عالم في البلدة يحبه الناس ويستفيدون من علمه،
فعزم الحاكم على قتل ذلك العالم، فجاءه عالم آخر ليس بتلك المكانة عند الناس، وشفع لذلك العالم أن لا يقتل. فقبل الحاكم المتجبر على شرط أن هذا الشفيع يجلد هذا العالم 6 أصوات أمام الناس، فقبل على أن يدرى عنه القتل ويترك يخلى سبيله. فوافق الشفيع، وحمل العالم المحبوب إلى الناس والناس ينظرون، وجاء هذا يجلده أصواتا 16، وهو يريد أن يرحمه لأن في 6 أصوات خروجه. الآن تأمل ما نظرة الناس للعالم الذي يجلد وما نظرة الناس للعالم الذي يجلد، أيهما أرفع قدرا؟ لا يتركون لعنة إلا ويقولونها لمن يجلد، ولا يتركون ثناء ولا مدحا إلا يقولونها لمن يجلد. وأيهم أعظم منا على صاحبه؟ الذي يجلد. والمراد ثق تماما أن هناك شيئا غائبا في كثير من الأمور حولك، خاصة أنا أتكلم فيما يتعلق في أفعال العباد. فإذا علمت أن الله عز وجل لن يسألك عن أحد من خلقه، لن يسألك عن أحد من خلقه. قال أحد الصالحين ممن قبلنا لابنه: يا بني إن الله لن يسألك لما لم تلعن فرعون، مع أن فرعون ملعون في القرآن، مع ذلك إن الله لن يسألك لما لم تلعن فرعون. وقال شيخنا الأمين الشنقيطي رحمه الله: إن الإنسان إذا لعن الشيطان لا يؤجر، إذا لعن الشيطان لا يؤجر، مع أن الله عز وجل يقول: فإنك رجيم، أي ملعون. فالمقصود إذا كان هذا في حق هؤلاء في فرعون وإبليس، فما عسى أن يأتي الإنسان أمرا عافاه الله عز وجل منه. وإن أخطأ أخوك بين للناس الخطأ، لكن تبقى لأخيك حرمة لا يجوز أن تتعداها، ولا يجوز أن تأخذ منها إلا بقدر، تبين الخطأ وتترك ما بقي. والسلامة من أعراض الناس به تثبت الأقدام يوم القيامة. صلى الله على محمد وآله.